تقول اوروبا تغيرات. واش واحد غيمشي عام غيهبط بحديدة تقول له انت اوروبا ما بقى فيها والو؟ والواقع المر راه انا الا قلت لك باقا هي هي غنكذب عليك، لان اللي قبل منا عاوتاني قالوا لنا تغيرات. وانا ما يمكنليش نقول لواحد عاد جاي راه تغيرات، واخا تغيرت حتى هي احسن من الوضعية اللي كيعيش هو في دارهم. قنعوا ليا، قنعوا ليا نتايا. انا ماشي كندافع على الحريق، انا je suis contre الحريق. Bien sûr. ولكن كنقول لك دري كيهبط لاوروبا عام كيطلع طوموبيله ب 6 المليون 7، هو انت استطعتي تجمع 6 المليون في عام، اذا اوروبا فيها ما يدار. لا، ولكن اللي غيمشي بالقرايه يمشي بديبلوم، يمشي بصنعه. لا، واخا يمشي حارق كيدير، غتخدم نتايا في الفلاحة غيعطوك 60 الاورو النهار، 12000 ريال النهار، وعاطيك الشاف في السكنة، راه غادي تجمع 1.5 مليون للشهر. 1.5 مليون ما كنتيش كتحلم بها انت في المغرب في داركم. كاين راجل مسكين، نكونوا واقعيين، كاين راجل مسكين دابا مثلا خدام كيجي كيتخبى على مول الكرا، يلاه كيوكل ولادو، ما عندوش باش يخلص الكرا. ايوا هاد الراجل اللي ديتيه وعطيتيه 12000 ريال ليلة في اوروبا في الفلاحة وعطيتيه السكنة فابور، 1.5 مليون غيدير بها. انا كنعرف الناس اللي خدامين غير ب 50 الاورو النهار وداروا.